راني خدام معاك. مشتك كنشوف انا غير شروق راه حتى كتبان لي. والسلام عليكم خوتي العزاز، ديالي لاباس عليكم؟ يعني بخير، نتمناو خوتنا كاملين يكونوا مزيانين وعلى خير، وهادشي اللي كاين وهادشي اللي كنبغيو خوتنا العزاز، خوتنا والمتابعين ديالنا كلشي كنبغيو يكون مزيان وعلى خير. وكيف ما كتشوفوا دابا راني كنصاوب راه جاي من الدرب، علاش كاين دابا حنا كنصاوبو شوية الحمص، غادي نطيبو شروده، هادي شروده ديال الحمص راني كنفرقو باش نردو يطيب. ايوا هانتوما معنا تابعينا، الله يتابعكم بالخير والتيسير والتوفيق. السلام عليكم اخوت العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكما كتابعونا الله يتابعكم الخير، وتحية للامهات كاملين، وكنشكروا جميع خوتنا اللي كيتابعوا هاد العائلة داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا العرب، خوتنا الجزائريين، كنشكركم بزاف. تحياتي لكم واحتراماتي للنساء، جميع الأمهات وجميع الآباء. تحياتنا لخوتنا كاملين فين ما كانوا، في أرض الوطن ولا خارج أرض الوطن. وأنا ما نظرك طيبتي كوك صحيح حسن. أنا بغيت أنت كتضيعي لنا الغلافات ديالو عاوتاني. الدجاج كاين هيا. هنا هو. وهاديك القشرة هي اللي فيها الفائدة حتى هي. والله الا هي اللي فيها الفائدة، الفائدة فيهم بجوج. حيت غندير معاه واحد شوية اللوبيا، شي راني نحمصها شوية ماشي بزاف. ايوا الحمد لله، الخيرات هذيك خيرات ربي. تبقايش تقولي شوية، ديما قولي الخيرات. الحمد لله صافي. فين مشيتو؟ فين شديتوها؟ فين جبتو الروايد عاوتاني؟ كاين جوج روايد حداه. انا شفنا جبت عبد الله. شناهي؟ هاي شنو جبنا قريب اليوم؟ شوف قداش هاديك. جبنا السلك. ما صالح شيء. ما صالح شيء. صالح عمي صالح. لو شتي انت غير الربيع صالح صالح، ابا صالح شيء. جبنا السلك الحجة، قال لك غنمشيو نجيبو لك الحجة. كنت جايب ديك الرويده مع الدبيه. هو قال لي جيبها لي. انا كنقلب عليكم هنا لتحت نقول فين مشيتو. هي اللي هضرنا. صافي كتفهموا غير نتوما وامكم، انا ما كتسوقوليش. قلت لي المواس ما نبقاش نبقاكم لا دير هادي ولا حتى شي حاجة. قلت قبيلة قبل ما تسقي قلت غنمشي نجيب حاجة. انا كنت تجيب لينا، انا عندي الهم هو اللي تجيب لينا. هو جبت كلمة عاد طلعت. يلا تبقاو معنا الخوت ان شاء الله عاوتاني. قيل غتصاوبي معاهم هاد الربيع هذا عاوتاني. حتى تخليه يدبال. دابا غنصاوب هادشي هذا اللي راني فيه. العافية شعله شعله، صاوبي هذا قول لي صاوبي هذا. هذا راه خاصو خدمات. خاصو نقردو ونردو يطيب، وخاصني نختم الطعام ونردو يطيب. عيطي لامك تجي تعاونك. تا هما مصاوبين كيصاوبوا ديك الكوزينة. صافي قول لها يا ودي شنو يا جي المهم هذا هو. كي جاتك الرويده؟ هي تصاوب لك الطعام. جاتك الرويده؟ يلا تبقاو معنا الخوت، المهم تنكملوا مع الخوت ديالنا. شو الاخر فين يمشي؟ شوف كوزينة عندك غير تما كاين. ديال البصلة. هذا باش كيعجبني هاد الدجاج، غير ملي تيكون بحال هكا، ملي تيكون بحال هكا تيكون راسي داير عقلو. ايوا لا يا غادي شريه، سيري. راه غادي بالله. سيري تاكل. وراه ملي كنربي الدجاج راه كيحرك ليا الدريه، ما كنحتاجش بزاف الدجاج. انا هو الدجاج الا بغيتي يسمان، داك الا كنت باغي تربطو بحال دوك اللي كنا صاوبنا، كنت خليهم بانيو عامر حداهم، منين ذبحناهم وشي شحمه صفرا فيهم تقول انت بحال ديال البقري ماشي ديال الدجاج. والدجاج الا بغيتو يسمان تيخصو الماكلة تكون قدامو. ولكن بالنسبة للدجاجه الا درت لها بحال هكا ما بقاش تبيض ولا شي حاجة، كتسمان صافي. الدجاجات ما كاينش يتربطوا بحال هذيك، راها بحال الاخرى ربطوا غير هاد الفرارج وتا كيتربطوا معاهم. الفراج دابا نخلي غير هاد الازرق هذا هو. ودابا الطاوه شوف راه على صباح، المهم دايرها على العواد. كحالت الطاوه كحالت، ولكن كتجي الماكلة راه عاوتاني كتجي لذيذة. المهم ماشي مشكل الطاوه، جات غير الطاوه. شفت الضياف البارح قال لك الماكلة جاتهم مبدله، مش لذيذة. ملي قلنا لهم على العواد قال لك ما دارها الماكلة مبدله. عندنا الماكلة ما بقاتش. تجي بنينه الماكلة د العواد، تجي بنينه تجي خايره. ولكن طاوتنا راك حالت، حنا نولي عاوتاني نفكها. طاوه ان شاء الله نشريو طاوه ثاني. هادشي اللي كاين، خاصنا طاوه اخرى. لا غتبقى هذه العواد راه خاص طاوه اخرى، بحال صفارتها ما لقيتها لهاش، ما عرفتش فين توضرت. راه غتلفها في وسط داك الباكاج ولا فين توضرت. دابا المقادير ديالك هي هادي، خصها غير العطريه. لا خصها العطريه نديرها هنا نحط عليها التفصيل. مالك يا شورو؟ شورو غير هي ورقية ما عرف مالهم. صافي صافي. لا هو الله يسامح. نقول لها الله يسامح. اقول قول الله يسامح. الله. ولا تضربيني انايا. دابا المدام راه كتخمل هاد الدنيا هنايا، ولكن البرد كيولي يرد هذاك الغبرة هنايا. حيدي ديك الكواغط ما يردهمش البرد. اشرف اجي عندي، اجي اجي. ديك الغايص طاحت تما كاين كتلصق. كتلصق كتبلع كلشي. كتبلع حتى السيمه، كتبلع حتى السيمه. ما محطوطاش على الحجارة، محطوطة غير على التراب. بابا لا ما طيحي ما والو، ما طيحي ما تا حاجة. المهم ما يمكنش شي نهار ما دير تا حاجة، ضروري ضروري نخدمو. لا ما طيحيش، ما طيحيش توليتي مشحنه غانتي ورقية. اخرى تستيرو، اخرى تقول اريه لعندي. ومازال كروينات الكواغط عاوتاني اللي قطعوا البارح عاوتاني راه. وياه العاد ديال الكواغط هذوك غير. شوف شوف. كلشي قطعوه. ايوا الدراري ما عندكم ما ديروا معاهم، الدراري هما. بابا الله ما طيحيش. لا انت يا بنتي وغطيحي. اقولي ديك الصفاره وقيلا ما كتصفرش، نشوفها ما كدور ما والو. شوف الاكسجين خارج من الريح بزايد، الريح خارج بزايد، وهي كنشوفها ما كتصفرش داك. تما راه كتصفر. انا وليت عاودت درت لها العطريه وبصله. ومطيشه. المهم المسائل ديالها كاملين درتهم ليها وسديت عليها. سديت عليها المرة الاولى باش يطيب الحمص وديك اللوبيا، وليت عاوتاني المهم نص طايبه وصافي، وليت زدت لها العطريه وديالها ومطيشه والبصله وداك هذا والزيت والملحه، وسديت عليها. دابا راه كتصفر، وشعلت العافية في الفران غادي نخبز. كما كتشوفوا المهم المراة البدوية شحال كتعيش ديال تماره وشحال كتعيش ديال المعاناة مع الوليدات. والله تعالى يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم ما عز عليكم. هذه هي الحياة وهذه هي سنة الحياة. فضروري غنضربوا تماره مع الوليدات ومع الحياة، وغنتقاتلوا وغنطيحوا ونوضوا، وراه ماشي خسارة في وليداتنا وماشي عيب وماشي حرام، ما كنديروش شي حاجة حرام الحمد لله والشكر لله، وما كنسبوا ما كنعايروا حد. المهم شي حاجة كنديروها راضين بها والحمد لله والشكر لله. وخملت هنا وشطبت هنايا كما راني شاركت معكم. المهم كانت هنايا الدنيا مخملينها مع الدجاج كيدور هنا وكلشي كيدور هنايا، وعاوتاني البارح درنا الغيص، ايوا بقات الدنيا حالتها. المهم دوزت شي طيبة هنايا شطبت. ودابا راه خالد وعبد النور جابوا ليا باش نخبز. ها هي الخنشه راه باقا حطاها هنايا، مشى جاب ليا عويدات من فوق وشوية القشباله وهذا وهذا. ايوا نشعلت العافية هنايا وكنشارك مع خوتي كلشي داكشي اللي كنعيشو كل نهار. المهم كل نهار ورزقو، كل نهار ونهارو. البارح درت العدس وراني شاركت معاكم شنو طيبت وشنو درنا، واليوم عاود انا كنخبز ودرنا عاوتاني اللوبيا والحمص. ايوا وهذه هي سنة الحياة، هي هذه. المهم كل نهار ونهار، وكل نهار ورزقو، كل نهار شنو كديري، ونفس الروتين نفس الدخان كيجي لعندي لهنايا. المهم كل نهار وشنو. واحد النهار راه جاي فيه عويدات حتى هو، خالد راه سبقوه، هو راه عاد جاي. سبقك خالد، سبقك خالد، اجي منا، شوف اجي منا، من هنا من هنا من هنا، وهو من هنا يحطها هنايا في هاد الجهة باش ما تكورليش التراب لعند الطاوه. يلاه دوز من هاد الجهة، ها من تما يا هود، من تم هود، من تم لهنايا لهنا. الشبكة القته ولا الشبكة؟ يلا لوحة تهود هنا، لوحة تهود هنا. طلعتي معاك القدم؟ لا طلعتيهاش. يلا حتى لهاد الخطرة غنطلع انا وياك، هو ما تيعرفش يحطب معاك، تيسمح فيك. هود لوحة لوحة غير لوحة لوحة، وبقى تما نتايا تتلوحها عاد هود موراها. يلا لوح. ها هما عويدات مخايرين تبارك الله، عويدات مخيرين. انت هو هما كيطيحوا. دابا دوك العويدات هكايا اللي يابسين كاع كيطيحهم البرد وكاع. ها كندير اكثر من هذوك العويدات. ايوا تا نولي هاد المرة نولي نطلع انا وياك عاوتاني. ايوا غتبقاو معايا العزاز، الله يخطيكم الله تعالى يكبر بكم ويعطيكم ما نويتو في خاطركم. يلا خليكم معنا ما تمشيوش. ها هو الطبيز ديالنا وجد، وبقات لنا غير غديوه غادي نتغداو ان شاء الله الرحمن الرحيم. وخيركم في داركم، ونتمناو تقبلوا علينا يا العزاز، والله يخطيكم الله تعالى يفرحكم كما كتابعونا وكما كتشاركونا. المهم داكشي اللي كنديرو كامل كيف ما بغا يكون كتشاركوه معنا. اللهم تعالى يتابعكم الخير والتيسير والرزق. وهذا ما كان. نزيدك، يلا ندخلوا لداخل وديك الساعة نزيدك صافي.